هذه إجابات 10 من الأسئلة الغريبة التي فكر فيها معظمنا ولم نجد لها حلا يرضي عقولنا. قد يراودنا في بعض الأحيان كثير من الأسئلة الغريبة وغير المألوفة، ولكن العقل البشري يريد أن يعرف لها إجابة. فكما يقول العالم ألبرت أينشتاين: أهم شيء هو ألا تتوقف عن السؤال. وحتى لا تتخيل إجابات خاطئة، سنقوم بعرض 10 أسئلة افتراضية تجول في خاطرك، وإجابتها الصحيحة والعلمية. أولا، ماذا سيحدث إذا حجب الأكسجين عن الأرض لمدة 5 ثواني؟ سيحترق كل شخص يتعرض لأشعة الشمس المباشرة، وذلك لأن الأكسجين الموجود في الهواء يحمي بشرتنا باستمرار من الأشعة فوق البنفسجية. سيسود الليل حتى في أوج النهار نتيجة لقلة عدد الجسيمات الموجودة في الغلاف الجوي والمسؤولة عن تشتت الضوء الأزرق، ولهذا سيتغير لون السماء لتصبح سوداء تقريبا. ستتضرر الأذن الداخلية لكل فرد نتيجة لخسارة الأرض نحو 21% من ضغط الهواء في غمضة عين. ستنهار جميع المباني المصنوعة من الخرسانة، فالأكسجين له دور مهم للغاية في المنشآت الخرسانية. ستتبخر المحيطات لأن الأكسجين يدخل في تكوين الماء بنسبة الثلث، وبدون الأكسجين يتحول الهيدروجين إلى حالات غازية. ثانيا، ماذا سيحدث إذا فتحت باب الطائرة أثناء الطيران؟ إنه بالتأكيد أسوأ شيء قد يحدث أثناء رحلة الطيران، ولكن مبدئيا سيزج بكل الركاب الجالسين بالقرب من باب الطائرة للخارج، كما أن درجة الحرارة ستنخفض بشكل ملحوظ وبسرعة كبيرة. وهنا تبدأ الطائرة في فقدان توازنها، ولإنقاذ حياتك سيكون لديك حوالي 5 إلى 20 ثانية لوضع قناع الأكسجين، وحتى لو تمكنت من القيام بذلك فإن فرص بقائك على قيد الحياة ستكون ضئيلة للغاية. ولكن لا تقلق، فهذه الحالة افتراضية تماما، حيث لا يمكن لأي شخص فتح باب الطائرة عن طريق الخطأ، فالأمر يتطلب قوة كبيرة نتيجة فرق ضغط الهواء. ثالثا، ماذا سيحدث إذا اختفى القمر فجأة؟ هذا أيضا من الأسئلة المهمة. سيكون الليل أكثر قطامة بشكل ملحوظ، فانعكاس ضوء الشمس على القمر هو ما يضيء سماء الليل. سيحدث ارتباك للعديد من الحيوانات بسبب الغياب المفاجئ للقمر، فعلى سبيل المثال يعتمد كل من البوم والأسود على ظلام الليل مع القليل من ضوء القمر للصيد بفعالية. قد يزيد وينخفض المد والجزر بمعدل أبطأ بكثير، وقد يبلغ فقط 40% من حجمها الحالي بسبب فقدان جاذبية القمر. قد تنحرف نواة الكوكب عن مكانها قليلا، وهذا يمكن أن يسبب عددا من الأحداث الطبيعية مثل الهزات والبراكين. رابعا، ماذا سيحدث إذا اختفت جميع الحشرات من على الأرض؟ من الصعب تصديق ذلك، ولكن بدون الحشرات التي قد تزعجنا في كثير من الأحيان سوف ينهار العالم. وهذا هو السبب. تعتمد النباتات على الحشرات مثل النحل والفراشات في التلقيح حتى تستطيع الازدهار والنمو، وعدم وجود حشرات يعني عدم ازدهار النباتات. فبالرغم من أن الرياح وبعض الحيوانات يكون لها دور في التلقيح، ولكن هذا لا يكفي على الإطلاق. مع عدم وجود حشرات فإن الكثير من الثدييات والطيور التي ستتغذى على الحشرات ستختفي أيضا. وإذا لم يكن لديك حشرات لعملية التلقيح فإن الحيوانات التي تأكل الفواكه والأوراق ستذبل أيضا، وهذا ما يؤدي في نهاية المطاف إلى انقراض الحياة على كوكبنا. خامسا، ماذا سيحدث إذا بدأ كوكب الأرض بمضاعفة سرعة دورانه؟ إن أول ما يطرق أذهاننا الآن هو أن اليوم سيستمر 12 ساعة بدلا من 24، أو هذا الأمر صحيح، ولكن هناك العديد من الآثار غير الواضحة والتي ستؤثر بكوكب الأرض. سيرتفع منسوب المياه عند خط الاستواء ليصل إلى 100 متر بسبب قوة الطرد المركزية للأرض التي تسحب المياه من القطبين. ستتغير ملامح سطح الكوكب، فعلى سبيل المثال ستغرق إندونيسيا بالكامل ومعظم الجزء الشمالي من أمريكا الجنوبية، وسيتم تقسيم إفريقيا إلى جزيرتين. هذه السرعة العالية لدوران الأرض ستسبب أعاصير أكثر شدة. قد تتسبب كمية الماء عند خط الاستواء في زيادة كبيرة في الرطوبة، وبالتالي وجود ضباب بشكل دائم. سادسا، ماذا سيحدث إذا لم تستحم لمدة عام؟ نتفق معك أن مجرد التفكير في الموضوع أمر سيء، ولكن دعونا نتخيل ما يمكن أن يحدث. سيلاصق جسمك رائحة كريهة للغاية بسبب تراكم العرق والبكتيريا على الجسم. سيؤدي بالطبع إلى تراكم خلايا الجلد الميتة والزيوت على الجسم وفي ثنايا الجلد، وبخاصة خلف الأذنين وعلى الرقبة.
وتحت أثداء النساء. تتفاعل أنواع البشرة المختلفة بشكل مختلف مع عدم التطهير لمدة عام كامل، لكن بشكل عام يجب أن تتوقع حدوث طفح جلدي وتهيج حاد. إذا حدث خدش أو جرح للبشرة في ظل هذه الظروف، فهنا ستحتاج إلى تطهير المنطقة المصابة في أقرب وقت ممكن. سابعا، ماذا لو كان الإنسان ذكيا بشكل مضاعف؟ كون الشخص عبقري هذا يعني بأنه يستطيع تعلم لغات جديدة أو إتقان مهن جديدة في غضون أسابيع قليلة. قد يتمتع الشخص بحياة أطول، فوفقا لدراسة استقصائية إن الأشخاص التي تتمتع بمعدل الذكاء 115 ترتفع نسبة احتمالهم لتصل إلى 21% ليكون على قيد الحياة في سن 76 مقارنة بالأشخاص ذو معدل الذكاء 100%. قد يرجع بعض الأشخاص المشاكل الاجتماعية لسبب عدم الذكاء، ولكن اتضح أن الذكاء المرتفع لا يؤثر على القدرة على التعاون ولا على الحياة الاجتماعية. يمكن لهؤلاء الأشخاص استخدام الأدوية بجرعات كبيرة، حيث أظهرت دراسة بدأت في عام 1958 في الولايات المتحدة الأمريكية أن المشاركين الذين لديهم معدل ذكاء فوق 125 كانوا أكثر عرضة لاستهلاك الأدوية ذات التأثير النفسي مقارنة بالأشخاص الذين لديهم معدل ذكاء أقل من 75. ثامنا، ماذا سيحدث إذا أطلقت رصاصة في الفضاء؟ مبدئيا لا ينتقل الصوت في الفضاء، ولذلك لن تسمع أي صوت عند الإطلاق، وبما أنه لا يوجد أكسجين هناك وهو أمر ضروري لخلق أي نوع من أنواع النيران، فلن تصدر أي نيران عن الطلقة. سيحدث لك ارتداد أثناء إطلاق الطلقة، فأنت غير مثبت بشيء على عكس الأرض، حيث تساعدك الجاذبية وثبوت قدميك على البقاء في مكانك. وبدون الجاذبية أيضا لن تسقط الرصاصة لأسفل مثل ما يحدث على الأرض، بينما ستجدها تسافر عبر الفضاء إلى الأبد حتى تضرب شيء ما مثل الكويكب. تاسعا، ماذا لو تناولت صنفا واحدا من الطعام طوال حياتك؟ دعونا نتفق أن الأعراض ستختلف وفقا لنوع الطعام الذي تناولته. على سبيل المثال، إذا قررت أن تأكل فقط الدجاج المشوي أو أي نوع آخر من اللحوم والذي لا يحتوي على الكربوهيدرات والتي هي أفضل مصدر للطاقة لجسمك، فتجد أن في هذه الحالة سيلجأ جسمك إلى تفكيك العضلات والدهون للتزود بالطاقة. أما إذا تناولت فقط الخبز أو المعكرونة، سيؤدي هذا إلى فشل الأعضاء بسبب نقص في الحمض الأميني، وهذا ينتج عنه أيضا نقص في فيتامين جي والذي يعتبر مهم جدا للجسم. إن تناول نوع واحد من الخضار أو الفاكهة أمر غير منطقي أيضا، حيث لا يوجد نوع واحد من الخضار أو الفاكهة يحتوي على جميع الأحماض الأمينية الأساسية التسعة اللازمة لبناء البروتينات المهمة لعضلات الجسم. عاشرا، ماذا سيحدث إذا وقعت في بركان؟ إنه أمر مخيف بالطبع، ولكن الإجابة على هذا السؤال تتطلب المزيد من البحث العلمي عما قد تتوقعه، فليس هناك شك في أنك سوف تفقد حياتك، ولكن السؤال كيف؟ درجة الحرارة في البركان هي 4 مرات أكثر سخونة من فرن المطبخ والذي يعمل بكامل طاقاته، وبمجرد السقوط ستشتعل النيران حتى يفقد الحياة. ومع ذلك يقول العلماء أن الشخص لن يغرق داخل الحمام نظرا لارتفاع كثافة ومقاومة الحمام، وسيبقى على السطح فقط.